السلام عليكم. كما شفتوا في العنوان ديال الفيديو، اليوم غنشارك معكم التجربه ديالي مع لافيسيل ال جي. شنو هما لي بروغرام اللي فيها، كيفاش نستعملوها اول مره بالنسبه للناس اللي شراوها، شنو هما الامتيازات اللي فيها والراي ديالي فيها، واش ناخذوها ولا لا. وغادي نعطيكم فكره على الثمن وعلى الناس اللي باغيين يلا يشريو لافيسيل، شنو هما لي مارك اللي اختاروا، شنو على حساب البيدجي ديال كل واحد. اول حاجه غادي نشوفها معاكم هي لي بروغرام اللي كاينين فيها والازرار اللي كاينين فيها، كل زر شنو كاينين. كاينه هاد البوطون اللي هي اللي كتشعل منها لافيسيل. اول حاجه كاينه هنايا لي بروغرام. اول بروغرام هو البروغرام اوتو. هاد البروغرام لافيسيل هي اللي كتشوف درجه، كتحسب الدرجه ولا كتستشعر الدرجه ديال الاتساخ ديال الاواني، وهي اللي كتحدد الوقت ديال الغسل. البروغرام الثاني كاين هو البروغرام انتونسيف. هذا البروغرام كنديروه الا كانوا عندنا المواعن موسخين بزاف وكانوا لاصق فيهم الوسخ. كاين الا كيبان لك من التحت كاين مكتوبه تما اوتو نيتواياج. اوتو نيتواياج الا بقينا باركين 3 سكوند 3 ديال الثواني بقينا باركين في داك الانتونسيف كيخدم لينا كتخدم لنا بروغرام ديال اوتو نيتواياج. هذا البروغرام كنستعملوه ملي كتكون دوزت واحد لافيسيل مده وبغينا نيطوايوها، كنديروا لها نيطواياج بواحد البرودوي ديالها حتى نبارطاجيه معكم. البروغرام اللي موراه كاين بروغرام ديليكا. هذا البروغرام ديليكا هو بروغرام فيه ساعتين و17 دقيقه. كنستعملوه بالنسبه للمواعن اللي ما كانوش موسخين بزاف، وكنستعملوه ايضا بالنسبه للمواعن اللي ما باغينش مثلا تشي لهم الصباغه ديالهم كانوا منقوشين ولا مرسومين. وبالنسبه لي انا كنستعملو ولا كنت باغا نستعمل كاع البلاستيك واخا ما يكونش ديال لافيسيل، كندخلو في لافيسيل ما كيوقع ليه حتى شي حاجه. من موراه كاين بروغرام ريفريش. هذا البروغرام هو سريع، فيه غير ساعه و6 ديال الدقائق. وكاين بروغرام ايكو. هذا البروغرام ايكو هو البروغرام اللي كنستعملو لكننا باغيين نحافظوا على الانرجي، يعني لافيسيل ديالنا ما تستهلكش بزاف ديال الطاقه وما تاكلش الضوء وما تاكلش الماء. بهذا المعنى الا شنا لتحت منه كاين مكتوبه مساج. هذا البروغرام رانساج يعني بقينا باركين 3 ديال الثواني في هذا البروغرام كيخدم لنا بروغرام رانساج. هذا البروغرام كنستعملوه الا كنا ما باغينش نغسلوا الاواني ديالنا سور بلاص، يعني ديك الساعه فاحنا كنرطبوهم. كنديروا داك البروغرام فيه يمكن شي ربع ساعه. انا نشوفه معكم. كنبقاو باركين 3 سكوند. كنبقاو باركين فيه شي 5 ثواني هكا. كيخدم فيه 18 ثانيه. كيدير لنا غير بحال كيشل لينا المواعن باش حنايا نقدروا مثلا نخليهم حتى الليل عاد نشعلوا عليهم بما عمرت لافيسيل. البروغرام اللي من موراه كاين بروغرام توربو. هذا البروغرام توربو فيه ساعه و40 دقيقه. البروغرام هو سريع الا كنا محتاجينش ان المواعن يكونوا ناشفين بزاف فكنستعملوه، وما تيخرج المواعن ما ناشفينش بزاف بحال لي بروغرام اخرين. الا بقينا باركين عليه بزاف كيتخدم لينا بروغرام اكسبريس. هذا البروغرام اكسبريس فهو كيبقاو بحال هكاك المواعن، يعني هو بروغرام سريع ولكن ما كيخرجوش المواعن ناشفين مزيان. وحتى المواعن كنستعملوه الا كانوا المواعن غير ما فيهم ما لاصقش فيهم الوسخ، يعني دغيا يلاه استعملناهم ما يقدروا مثلا غير نشلوهم وصافي، يعني ما يحتاجوش انها بروغرام طويل باش يتحيدوا منهم الاوساخ. كاين بروغرام تيليشارجي. هاد بروغرام تيليشارجي فكنستعملوها الا كنا حنا تيليشارجينا دي بروغرام ابار هاد لي بروغرام اللي عندنا، يعني بغينا شي بروغرام اخر كنستعملوهم في لابليكاسيون. هنا كاين هاد البوطون ديال بروغرام تيليشارجي. فبروغرام تيليشارجي كنستعملوه الا كنا ما تيليشارجينا دي بروغرام بغينا نتيليشارجيو، حيت كاينه واحد لابليكاسيون ديال اللي كتكونيكتا مع هاد لافيسيل. بغيتي تيليشارجي شي بروغرام اخر من غير هادو اللي عندك تقدري تستعمليه. انا باقي لحد انا ما تيليشارجيت حتى شي بروغرام اصلا. هادو كاينين وما كتستعملوهمش بزاف، يعني يقدروا تستعملوا 2 بروغرام ولا 3 او ماكس، يعني ما عمري ما تيليشارجيت انا شي بروغرام. الا بغيتو نشارك معكم كيفاش تخدموا لابليكاسيون ولا شي حاجه كتبوها لي في لي كومونتير. دابا غادي ندوزو لي زوبسيون اللي كاينين. كاينه هاد ملتيجيت. هاد ملتيجيت كتعني باللي انني بالنسبه للرف التحتاني اللي كاين في لافيسيل كنبقى نخدمو، يعني كنزيدو فيه السرعه ديال الدوران. يعني الا كنا مثلا المواعن اللي عندنا لتحت ما فهم مسخين بزاف بغيناهم انهم يخرجوا مزيان فكنكليكيو على هاد لوبسيون. مي هاد لوبسيون ما كتخدمش مع كاع لي بروغرام، كتخدم مع لي بروغرام كيكونوا طوالين. فهي كتزيد في السرعه ديال الدوران ديال داك
في الفاره اللي كاينه لتحت وكتخلي الماعن يتغسلوا مزيان. كاين هاد لوبسيون الثانيه ديال الدومي شارج، يعني هاد لوبسيون كتعني الا بغينا نخدموا غير الرف ما جمعناش الماعن بزاف وما بغيناش نعمروا لافيسيل عاد نشعلوا على الماعن، بغينا نشعلوا غير على دوك على رف واحد صافي. فانا داك اللي كاينه بحال هكا وكاين داك المثلث شاعل الفوقاني فاننا كنشعلوا بانها تغسل لينا غير الرف الفوقاني. الا كليكينا وطلع لينا بالمثلث التحتاني هو اللي شاعل، يعني كنقولوا لافيسيل غسلي لينا غير الماعن اللي كاينين في الرف التحتاني. وهاد لوبسيون صراحه زوينه، ومن الاحسن انها الا بغيتو تختاروا شي لافيسيل ضروري تكون فيها باش ما تبقاوش تسناو حتى كتعمر لافيسيل عاد خص عاد تشعلوها. الوغ بوغ لوبسيون الثالثه هي ايكونومي دينيرجي. هاد لوبسيون كتخلينا اننا كتزيد شويه من الوقت ديال الغسيل مي كتخلينا في نفس الوقت ايكونوميزي الضو والماء. كاين دابا لي زوبسيون الاخرين هو لوبسيون ديال لا فابور. هاد لوبسيون ديال لا فابور هي اللي كاينه في هاد الموديل، ما كايناش في كاع لي موديل ديال ال جي، مي كاينه في هاد الموديل والموديل اللي من موراه اللي يلاه خرج. هاد لوبسيون كتخلي ان الماعن يتصلوا بكثر وكتزاد ليفيكاسيتي ديال الغسيل. كاينه لوبسيون اخرى اللي هي ديال طومبيراتور الفي، حتى هي ما كتخدمش مع كاع لي بروغرام. مثلا انا هنا دايره ديليكا ما خدمتش ليا معاه، دابا ندير انتونسيف غتخدم ليا معاه. يعني الا كانت عندنا الماعن مسخن بزاف حنايا كنرفعوا درجه الحراره بزاف ديال الاله ديال غسل الاواني ديالنا باش كتغسل لينا اكثر وكتكون فعاليه اكثر. وكاينه لوبسيون ديال سيشاج انتونسيف، بمعنى انها انا خدمت شي بروغرام اللي ما كيتنشفش فيه مثلا مزيان الماعن، بروغرام قصير، فانا كنزيد داك لوبسيون ديال سيشاج انتونسيف باش كتزيد ليا هي في المده ديال البروغرام شي شويه وكتنشف ليا الاواني مزيان. كاينه الزر اللي ما قبل الاخير هو ديبار ديفيري. هاد الزر كيعني ان مثلا انا عمرت لافيسيل بالماعن وما بغيتهاش تشعل دابا، بغيتها تشعل من مورا 6 ديال السوايع ولا من مورا ربع ساعه ولا من مورا ساعه، فانا كنكليكي عليها وكنحدد المده ديال شحال خصها تبقى ديال من ساعه باش من بعد عاد تشعل لافيسيل ديالنا. وكاين هاد الزر الاخير اللي هو ملي كنحددوا البروغرام وكنحددوا لي زوبسيون اللي بغينا يكونوا اسوسيي لدوك البروغرام صافي كنبركو على ديك ديبار وباش تخدم لينا لافيسيل ديالنا. دابا غادي ندوزو للمؤشرات اللي هما كاينين هنايا. كاين هنايا هاد البلاصه فين كتبان المده ديال كل بروغرام، اي بروغرام كليكيتي فيه كيعطيوك شحال فيه ديال الوقت. وكاينين هادو الا شعلت لينا هاد الدوره اللي كاينه الفوق بحال الشميشه فكتعني ان لافيسيل خصها الملمع. انا من بعد غنشرح لكم شنو هو الملمع وفين كيدار. الا شعلت هاد المؤشر التحتاني اللي كاينه فيه هنايا كتبان لافيسيل مرسومه فكتعني اننا خصنا نديروا لها نيطواياج اللي هي داك البروغرام ديال الاوتو نيطواياج اللي كدار بالبرودوي ديالها. الا شعل لينا هاد البوطون هذا ولا هاد المؤشر هذا فكيعني ان لافيسيل خصها الملحه وخصنا نديروا لها الملحه. دابا نوريكم فين كدار الملحه. صافي كنظن هادو هما تكون فكره على لي بروغرام اللي كاينين وعلى لي زوبسيون والمؤشرات اللي كاينين. وكاين حاجه اخرى هي لابليكاسيون اللي كتاسوسيا مع اللي كتقدر تيليشارجيها وكتربطها بلافيسيل ديالك وتقدر تشوف فيها مثلا شحال ديال الوقت باقي الماعن قبل ما يتغسلوا، وتقدر تيليشارجي فيها اي بروغرام اخر باش تزيدو. مي صراحه حتى البروغرام اللي كاين فيها بخا كاين فيها غير 5 ديال لي بروغرام ما كتستعملهمش كاملين، كتلقى راسك كتستعمل 2 ديال لي بروغرام ولا 3 اللي كتستعملهم او ماكس. بالنسبه للثمن ديالها انا كنت خديتها صراحه من كوسموس برومو، كانوا دايرين ليها 6200 درهم، وفي الكتروبلانيت كدير تقريبا شي 6500 درهم. صراحه هي بالنسبه للراي ديالي فيها هي انها صراحه مزيانه كتغسل مزيان وما كديرش الصوت كاع. وبالنسبه للناس اللي باغيين يشريو لافيسيل وكيقولوا ماشي عمليه ولا شي حاجه، بالعكس فهي عمليه بزاف وكتعاون الناس بزاف وكتهنيك صراحه من الوقفه على الغسلان ديال الماعن، بالعكس فهي رحمه كما كيقولوا الناس. وكنتمنى تكونوا استفدتوا صراحه في هذا الفيديو. انا غادي ندير فيديو اخر نشرح لكم نحل لكم من الداخل نوريكم الرفوف اللي كاينين فيها كيفاش تستعملوها، كيفاش ديروا فيها الملحه والملمع، كيفاش تضبطوا ايضا درجه ديال العسر ديال الماء باش يخرجوا لكم الماعن مضبينش، وكيفاش تضبطوا ايضا درجه ديال الملمع. واذا كنتوا استفدتوا في هذا الفيديو ما تنساوش ديروا لايك واشتراك معايا في القناه. وبسلامه.